السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعات قناة كوزين تيما، اليوم بحول الله غادي نقدم لكم الوصفة ديال ميلفي، وصفه اللي جاوني عليها الطلبات بزاف وحبيت انني نقدمها لكم بطريقة مبسطة وسهلة، خصوصا اننا كنا كنحبوا هذه الوصفة هذه، فالنتيجه كانت فحال اللي كنشريو تماما. جربتها شحال من مرة باش نتاكد من النجاح ديالها وكانت رائعة وناجحة ولله الحمد. فكنتمنى حتى نتوما تجربوها ان شاء الله، واكيد اكيد غادي تعجبكم لانها حتى هي غادي نفرحوا بها الوليدات ديالنا والاسر ديالنا. فإلا كانت اول مشاهده لكم القناة ما تنساوش ضغط زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بجديد القناة ان شاء الله. وبلا ما نطول عليكم ندوز دابا على بركة الله المقادير. كناخذ نص كيلو ديال الدقيق، 500 غرام ديال الدقيق الابيض ولا فرينه، كنزيد له 2 معالق كبار ديال السنيده ومعلقة صغيرة ديال الملح، وكنبدا كنعجن فيه بالماء البارد، كنعجنو حتى كيتجمع ليا ويتدلك ونحصل على واحد العجين لين. من بعد كناخذ 250 غرام ديال الزبدة مارغرين، زبدة التوريق، وكنضيف عليها 60 غرام ديال النشا، وكنخدمهم مزيان جيدا حتى كنتشكل على واحد الكره اللي كنشكلها جيدا وكنديرها في المجمد حتى تقبض في راسها مزيان. العجين ديالي ملي كينحس ملي كيتدلك ليا مزيان كنخليه يرتاح واحد شوية، ومن بعد كنشكلو على شكل كويرات كندهنهم بالزيت. انا قسمت العجين ديال 500 غرام على شكل 4 الكرات باش تسهل عليا العمل. خليتهم يرتاحوا واحد 5 دقائق، ومن بعد بديت كنورق فيهم، كنورقهم بحال غادي نصايب الرغيفه ديال المسمن. فاللي شاف الفيديو ديال les palmiers اولا الفيديو ديال المورقات اللي درت ديال العيد معسلين، فهذه هي الطريقة. كنورق العجينة كنطلقها على شكل رقيق، كنطلقها غير بالزيت، ومن بعد كناخذ هذيك الكره اللي شكلت ديال الزبدة المارغرين مع النشا، وكنبدا كنحكها فوق العجين حتى كنوزعها كاملة. كنطوي الطية الاولى وكنعاود نحك عليها الزبدة، وكذلك بحال غنشكل رغيفه، ولكن ما بين الطية والطيه دائما كنحك الزبدة، ودائما بحال كندير ورقة زبدة ورقة عجين على ما نشكل هذيك الرغيفه ديالي. ملي نشكلها على شكل ظرف كنحطها جانبا، وناخذ وكذلك الكره الاخرى نشكلها بنفس الطريقة. غير النصيحة اللي نعطيكم، الزبدة كتعاودوا على ما كتورقوا هذيك كتعاودوا تجمعوها في ورقة وديروها في المجمد حتى كتطلقوا الورقة ديالكم ديال المسمنه، عاد باش كتخرجوها باش كتبقى قابطه لكم وما كتلينش لكم في يديكم مع العرق ديال اليد. صافي كنستمر كنطلق العجينة وكنحك عليها الزبدة، وما بين الطية والطيه كنحك الزبدة حتى كنشكل هذاك الظرف ديالي العادي اللي كنديرو ديالنا في المسمن العادي. منين كنكمل العجين ديالي كندير رغيفه فوق رغيفه فوق رغيفه، وكنغطيهم ببلاستيك غذائي وندخلهم المجمد. انا كندخلهم المجمد ماشي باش يجمدوا، غير باش دغيا دغيا نسرع طريقه التحضير. بالنسبة اللي عنده شي شغال يديرهم في الثلاجة، يغطيهم بلاستيك غذائي ويديرهم في الثلاجة حتى يكمل تقريبا مده ديال 21 دقيقة maximum، باش ديك الزبدة كتقبض في راسها وتسعى لينا في العمل. كنخرجهم وكنرش سطح عمل بالدقيق وكنرشهم حتى هما وكذلك، وكنبدا كنورق فيهم بشكل مستطيل كبير. من بعد كنطويه بهذه الطريقة هذه كيف كتشوفوا، فحال غندير simple tour ديال العجين المورق، غير باش نقاد هذاك العجين ديالي ويجيني ال carré مقاد من نطلقو. كنقسمو على قسمين، هانتوما كتشوفوا les tours كيجيو باينين وواضحين فيه، وكنبدا كنطلقو بشكل طولي. خاصني نطلقو رقيق مزيان باش يجيني الملفه ديالي ما يجينيش خشين وغليظ. ومن بعد كناخذ واحد لاطه اللي غادي تدخل الفرن، وكنحط عليها هذاك العجين وكنقسمو بنصفين، وكناخذ فرشات. انا كندير 2 فرشات كنلصقهم مع بعضياتهم وكنبقى كنتقبو مزيان، خاص يتقب جيدا. وكندير عليه ورق الزبدة، وكنعاود نغط عليه بلاطة وندخلو الفرن. بالنسبة لدرجة حرارة في الفرن فكطيبوه الا كان فرن ديال الغاز طيبوه على عافية مهيله باش يطيب لكم مزيان، عافية مهيله حتى المتوسطة. بالنسبة للفرن الكهربائي فانا دخلته في الفران في الدرجة الاولى، فاش دخلته كنت دايرة على 190 درجه ودرته في الاسفل، ومن بعد هبطتها ل 180 وخليته حتى طاب ليا جيدا. ملي كيطيب كنشوفو تحمر من التحت، كنعاود نحيد عليه اللاطه، كنبقى كنراقبو، كنحيد عليه اللاطه وكنخلي ديك الساعة يتحمر ليا من الفوق. من بعد دزت باش نصايب la crème pâtissière، فكنحتاج ليها في المقادير. عندي لتر ديال الحليب، عندي 120 غرام ديال السكر الخشن اولا سنيده، عندي 100 غرام ديال الزبدة بحرارة الغرفة، عندي 2 اكياس ديال ال vanille، 4 الحبات ديال البيض، 80 غرام ديال بودره ال crème pâtissière. كندير الحليب ديالي في اناء وكنضيف عليه نفس كمية السكر، وكنضيف عليه السكر vanillé وكنديرو يغلى فوق البوطه، وكذلك البيض كنضيف عليه السكر الخشن وكنضيف عليه بودره ال crème pâtissière، وكنبقى كنطرب فيه حتى كيتضاعف ليا الحجم ديالو، ماشي يتضاعف نوعا ما واما يبيض ليا ويتحل ليا هذاك البيض باش ما يجينيش la crème فيها حبيبات. من بعد كنضيف على نصف كمية ديال الحليب وكنطرب جيدا حتى كطرب ليا وكتندمج، عاد باش من بعد كنضيف كلشي على الكاسخول، الكمية اللي بقات لي ديال الحليب، وكنعاود نغليه فوق البوطه حتى نحصل على واحد الكريمة اللي كتكون كثيفه. من بعد ما كنحصل عليها كندخل فيها الزبدة وهي سخونه، كنحيدها من على النار وكندخل فيها الزبدة وكنديرها في واحد الاناء ونفيلميها مباشرة بال film alimentaire ونخليها حتى الوقت اللي نبغي نستخدمها. انا درتها بالليل وخدمت بها الصباح، هي والعجين كنصايبتهم بالليل قبل. من بعد كنديرهم في poche وكنوزعهم ونقادهم ب spatule وكنبقى كندير طبقات على حسب، كاين اللي كيكتفي بجوج طبقات، انا درت الطبقات اللي كنلقاو في ميلفوي العادية ثلاثه. الطبقة الفوقانيه حاولوا تاخذوا ديك الجهة الملسه هي اللي تكون من الفوق، وكاع الا كنتو باغيين مازال تقادوها كتضغطوا عليها بلاطو. من بعد كندوز كنوجد الفوندون، كناخذ ابيض بيضه، كنضيف عليه السكر الصقيل وعصير ديال نص حامضه، وإلا جاكم ثقيل كتخفوه بشوية ديال ماء الزهر، تقدروا ديروا غير الماء العادي، mais انا كندير ماء الزهر باش كنحيد هذاك le goût كامل ديال البيض، ما كيبقاش باين كاع في ميلفاي. فانا بقيت كنطرب حتى حصلت على داك القوام الثقيل. هذه المرحلة مهمه، خاص يكون الخليط ديالكم ماشي ثقيل بزاف وماشي خفيف. وكنوزعو على ميلفاي. كيف كتشوفوا انا كنت سبق ليا درت فوق منها خليط وحيدته، علاش؟ فغنوريكم الطريقة كيفاش. وكناخذ كمية من هذاك الفوندون وكنخليه واحد الكمية كنضيف لها الكاكاو، ومن بعد كندير بها خطوط كيف كتشوفوا، وكناخذ cure-dent اولا سكين وكنبدا كندير دوك الخطوط اللي كنلقاو في ميلفوي. فهي غادي تخليوها ديروها فوق شي grille ولا فوق شي قطاره باش يقطر لكم هذاك الشيء الفائض اللي كيبقى. بالنسبة الى درتو الشوكولا فهذه هي النتيجة اللي غتكون. هذه كنت درت عليها الشوكولا في الفوندون، وكيف كتشوفوا كيولي الشكل ديالها بسرعة الشوكولا كتبرد وكي ما غاديش تحصلوا كاع على دوك الخطوط. فمن الاحسن تستعملوا الفوندون وتضيفوا عليه الكاكاو وهو اللي غادي توزعوه فوق الميلفاي. ومن بعد ما كتقطر لكم الفوندون تخلوه على برا مده ديال واحد تقريبا 20 دقيقة حتى نص ساعة حتى تقيسوها تلقاو هذاك الفوندون ناشف، ودخلوها الثلاجة باش تماسك جيدا. وبالنسبة لطريقه التقطيع فكتاخذوا شي سكين اللي يكون حاد جدا اولا السكين ديال المنشار اللي كيكون عندنا ديال الخبز، كتبقاو كتقطعوا فيها في الاول غير من الفوق، من بعد كتوليو تضغطوا عليها من الاسفل حتى كيهبط لكم السكين الاسفل كيف كتشوفوا. وكنبدا كنقطع فيها القطع على حسب الرغبة ديال كل واحد، المهم انها مصايبه في البيت وبمقادير بسيطة وبطريقة سهله. كنتمنى ان الوصفة تنال الاعجاب ديالكم لانني فعلا جربتها من الوصفات اللي جربتها عده مرات، جربتها وعاود جربتها باش نعطيكم جميع النصائح عليها، لان وصفه كتعجبني انا بعدا وكتعجب الاسرة ديالي، وكنتمنى انكم تجربوها في البيت ديالكم لان فعلا غتعجبكم. فالنصائح اللي عطيتكم كنتمنى تلتزموا بها. فكنتمنى الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تضغطوا زر الاعجاب الى عجبتكم هاد la vidéo، وكذلك تقاسموها مع المعارف ديالكم مع الاحباب ديالكم باش تعاونوا القناة باش تستمر. وإلا كانت اول مشاهده لكم القناة ما تنساوش تضغطوا زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بجديد القناة ان شاء الله. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفات اخرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.